السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زملاء وزميلات الكرام، نتابع اليوم إن شاء الله في سلسلة تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان. السلسلة اللي وصلنا بمحاضرة اليوم إلى جزءها الثامن، وكنت خصصت المحاضرات السابقة جميعها عن الأمراض القلبية، واليوم نتابع في هذا السياق نحكي إن شاء الله عن أمراض القلب الخلقية. طبعا هي فئة من المرضى أكثر مشاهدة عند الأطفال، لذلك قد يكون أكثر معني بها هو طبيب أسنان الأطفال. تقريبا نسبتها حوالي 1% مع توزع متساوي لدى الجنسين. فخلونا نتعرف عن هاي الأمراض وطبيعتها وأسبابها واختلاطاتها، ومن ثم تدبيرها في عيادة الفم والأسنان. خلونا نبدأ. كما سبق وأسلفت، معظم ما يأتي من خلال هذه السلسلة أنا استقيته من كتابي تدبير الأمراض العامة في عيادة الفم والأسنان، وشكر كل التعليقات الإيجابية. أيضا لا يزال العرض قائم، أي أحد بيرغب باقتناء الكتاب ممكن التواصل معي، وإن شاء الله من وصول الكتاب بخصم 40%. أيضا بيسرني أنه أتلقى تعليقاتكم واقتراحاتكم من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، سواء عبر الروابط أو عبر الباركود. بالنسبة لأمراض القلب الخلقية، طبعا مثل ما قلت هي أمراض تواجهنا في العيادة خاصة لدى الأطفال. هي تقريبا أمراض بحد ذاتها، وغالبا ما تكون جزء من تناثرات أو متلازمات أو أمراض أخرى. فهناك الكثير من العوامل المسببة ممكن اعتبارها كعوامل خطر لحدوث أمراض القلب الخلقية، مثل الحصبة القولونية اللي ممكن تحدث أثناء فترة الحمل وتسبب مشكلات في نمو قلب الجنين. ممكن مرض السكري، ممكن طبعا عند الحمل السكري الحملي، ممكن الأدوية، بعض الأدوية، تناول بعض الأدوية اللي بتزيد مخاطر حدوث عيوب قلبية، مثل التاليدوميد، مثل مثبطات الأنزيم المحول الأنجيوتنسين حكيت عنها، مثل حتى أدوية الستاتين اللي تؤخذ في تخفيض الكوليسترول. وأيضا بعض الأدوية اللي تستخدم في علاج حب الشباب، أدوية اللي تستخدم في علاج الصرع مثل الفينيتوين وحتى الوارفرين وغيرها من الأدوية. أيضا تناول المشروبات الكحولية خلال فترة الحمل، التدخين أو حتى وجود تاريخ عائلي من الإصابة. فمثل مثلا الإصابة أيضا ببعض التناثرات مثل تناثر داون. كل هذه الأمراض ممكن تؤهب لحدوث اضطرابات قلب خلقية أو عيوب قلب خلقية. طبعا أمراض القلب الخلقية ممكن نحن نصنفها بعدة أشكال، لكن نحن إذا نصنفها تبعا للتظاهرات السريرية فممكن نحن نصنفها ضمن طائفتين. طائفة نحن ندعوها بالأمراض أو الاضطرابات اللامزرقة، ما تترافق بإزرقاق وبتكون مع تحويلة، وهناك عيوب مزرقات. طبعا بالنسبة للأمراض اللامزرقة بتتميز بأنه بيكون في اتصال بين الجهاز الدوراني القلبي والرئوي، بيكون برافقة طبعا تضخم قلب وممكن فشل قلبي. من أهم العيوب أو من أهم الأمراض اللي بتتظاهر ضمن هذه الطائفة من الأمراض أو اضطرابات القلب الخلقية، عندنا مثلا وجود عيوب بالحاجز بين الأذينين، بمعنى أن هناك فتحة بين الأذينين، وطبعا بيتم تصنيف هذه الفتحة حسب موضعها في الحجاب أو في الحاجز بين الأذينين. تتميز بعدم وجود أعراض في مرحلة الطفولة، ممكن تعطي بعض الأعراض الطفيفة، لكن الإصابة بهذا الاضطراب ممكن تؤدي إلى الموت. يعني بمعنى أنه عادة ما بيعيشوا هؤلاء المرضى لفترة طويلة، بيحدث اضطرابات نظم فوق 40، وممكن تحدث تشوهات شكلية على مستوى الطرفين العلويين مثل تناثر هولت أورام. ممكن الحقيقة أنه يشخصوا طبعا خلال تصوير القلب وجهاز الأمواج الصوتية. أيضا ممكن يكون هناك فتحة بين البطينين، عيوب بالحاجز بين البطينين، قد تكون صغيرة تنغلق عفويا مع التقدم في العمر، لكن تحتاج للمتابعة والمراقبة، وقد تكون متوسطة، قد تكون كبيرة تؤدي إلى قصور في الصمام الميترال فالف، وتحتاج به الحالة إلى الجراحة. أيضا من الاضطرابات الخلقية اللامزرقة ممكن نحن نذكر وجود قناة شريانية مفتوحة، قناة شريانية سالكة. هي أكثر الحالات شيوعا عند الأطفال الخدج أو اللي بيكونوا مولودين مبكرا، أو في حالات الولادة والحمل في الارتفاعات أو المرتفعات الشديدة، في حالات المرتفعات العالية ممكن يحدث انغلاق بعد شهر إلى شهرين، وممكن تكون القناة صغيرة فما تحمل أعراض، وقد تكون كبيرة تؤدي إلى ارتفاع في الضغط الرئوي وزيادة في حمل القلب. ممكن أيضا في بعض الأحيان أن تنعكس التحويلة فتعطيني المتلازمة أزينجر. أيضا ممكن معالجة هذه التحويلة أو القناة السالكة من خلال الجراحة، ممكن إغلاقها أثناء عملية القسطرة القلبية. أيضا من الاضطرابات الخلقية اللامزرقة التضيق الرئوي،
واللي ممكن ما يكون مصاحب لأي أعراض ويؤدي لاختلاطات على مستوى القلب، وممكن كشفه من خلال الفحص بالإي سي جي. بيكون أشهر أو أكثر الأعراض مع هاي الاضطراب هو الشعور بالضعف والزلة التنفسية. مع هؤلاء المرضى ننتبه، لازم نحن نعمل دائما معالجة بالإضافة لمعالجتهم الواقية من التهاب الشغاف. نحن بنكون حريصين أثناء المعالجة السنية من معالجتهم أنه نعمل تغطية بالأنتيبيوتيك بروفيلاكتيك اللي ذكرته في المحاضرة الماضية. بالنسبة أيضا التضيق الأبهري الولادي، ممكن يحدث كمان قناة أذينية بطينية بين الحاجز البطيني والجزء السفلي للحاجز الأذيني. ممكن يكون في عندي أيضا عود وريدي شاذ، بحيث أنه تكون في عندي تطور فشل في تطور التحام الأوردة الرئوية بالأذينة اليسرى، وأيضا غيرها من العيوب اللي تعتبر جميعها مثل ما قلت لا مزرقة، مثل تضيق برزخ الأبهر وأيضا شذوذ إبشتاين وغيرها. بالنسبة للعيوب اللامزرقة اللي برافقها انسداد وليس انفتاح أو تحويله، ممكن مثل ما قلنا تضيق الأبهر والتضيق الأذيني وأيضا التضيق الرئوي. طبعا معظم الآفات اللي تنتمي للآفات اللامزرقة تحتاج إلى جراحة تصحيحية سواء التحويلة أو للانسداد التشريحي اللي حاصل. بالنسبة لأمراض القلب الخلقية المزرقة، نحن هون عم نحكي عن أمراض تترافق بزرقاق الجلد اللي بيعزى لنقص في خضاب الدم، بينزل الخضاب حتى 3 تقريبا. وطبعا سبب الهبوط وسبب الازرقاق هذا هو انه بيحصل اختلاط بين الدم غير المؤكسج، لأنه مثل ما قلنا نحن مشكلتنا مع الاضطرابات الخلقية انه بيحصل اما فتحات او تحويلات، فبيحصل في تمازج بين الدم النقي والدم المحمل بالسي او 2، فهاي التمازج هو اللي بيؤدي لكثير من الاعراض والمخاطر اللي بيحملها الاضطراب. فبيحصل هذا الاختلاط بالدم بيؤدي لأنه يصير نوع من تحول الدم بين الجانب الأيمن والأيسر. فبدنا ننتبه أنه ممكن طبعا المرضى هذول يعانوا من التهاب شغاف قلب ولو بشكل جزئي، ممكن يعانوا من اضطرابات حتى على مستوى الكلية وغيرها، وحتى على مستوى تخثر الدم، وهذا يعني بيهمنا احنا كأطباء أسنان. من أهم العيوب اللي نعتبرها أمراض قلب مزرقة رتق السمام الرئوي، عندنا متلازمة إيزيمنجير اللي بتنجد عن وجود تحويل من القسم الأيمن للأيسر، بتنجم عن مقاومة زايدة بالشريان الرئوي وبتؤدي إلى قصر عمر المريض. أيضا ممكن يحصل تبدل في مواضع الشرايين الكبرى، حنشوف تبدل بترتيب الدورين الجهازي والرئوي، فبدل أنه يكونوا على التتالي بيصيروا بشكل متوازي، فهون نحن طبعا بيكون في خطر على حياة المريض. أيضا ممكن يحصل عندي شذوذ بانصباب الأوردة الرئوية، تشوه للصمام الثلاثي الشرف اللي بيدعوه شذوذ إبشتاين، ممكن يحصل انسداد بالصمام ثلاثي الشرف يؤدي إلى إعاقة لتدفق الدم. ونلاحظ أنه عند هؤلاء المرضى بيكون البطين الأيمن غير مكتمل النمو، ممكن يحصل متلازمة نقص تنسج جانب القلب الأيسر بشكل عام، بتؤدي لنمو أو عدم نمو جزء كبير من القلب بصورة سليمة. عندي أيضا رتق الصمام ثلاثي الشرف، هون نحن ما بيكون متواجد الصمام وما بتكون في اتصال بين الأذين الأيمن والبطين الأيمن. إذا فاكرين تشريح القلب لما حكينا إنه الصمام الثلاثي الشرف بيوصل بين الجانب الأيمن والأذين الأيمن والبطين الأيمن، فبيحصل اتصال بين الأذينين فبيؤدي لجريان الدم إلى القلب الأيسر، وبيكون في عندي فتحة بين البطينين تسمح بجريان الدم إلى الرئتين عبر بقايا بطين أيمن ما بيكون متطور، وقد أحيانا يكون البطين الأيمن غائب بشكل كامل. من أيضا الاضطرابات الشهيرة واللي بتجينا يعني واللي بنسمع من الأطباء دائما استشارات بخصوصها هو رباعي فالو. ورباعي فالو يعتبر حالة أكثر شيوعا بين العيوب القلبية المزرقة، بيترافق بعيوب بالحاجز بين البطينين، فتحة بين البطينين، بيكون في عندي أيضا انسداد بالشريان الرئوي أو تضيق، وبيكون في عندي فرط في ضخامة البطين الأيمن، وبيكون في عندي تراكب في الشريان الأبهر. بيكون في أيضا بعض العلامات الأخرى مثل الإزرقاق، الغشية المخاطية، ضيق التنفس، نقص النمو، وتعجر الأصابع بشكل مميز مثل ما أنا شايفين. بالنسبة للمضاعفات لعيوب القلب الخلقية، أشهرها حصول فشل القلب الاحتقاني بحالات العيوب الخلقية الشديدة عند الأطفال الرضع، أيضا حصول التهابات قلبية خصوصا التهاب شغاف القلب مثل ما قلنا اللي قد يؤدي إلى مشكلات في صمامات القلب نفسها. قد يحدث اضطرابات على مستوى النظم القلبي
قد يحدث بطء في النمو في تطور الأطفال، وقد يحصل أيضا السكتة الدماغية، وقد يكون هناك حتى إشكالات أو اضطرابات على مستوى الصحة العقلية والنفسية للأطفال. بالنسبة لهؤلاء المرضى في عيادة الفم والأسنان، أنا حاولت أذكر الأشكال المختلفة للمرض، وحاولت أعمل هذا كمان ركز على التصنيف المزرقة ولا مزرقة مشان نحن نعرف في العيادة مدى الخطورة اللي أمامنا لما بيراجعنا مريض أو طفل بحاجة لعلاج سني. النقطة الأولى هو أنه الأمراض القلبية المزرقة دائما تعتبر من الأمراض أكثر خطورة من اللامزرقة. فأمراض مثل تبدل موضوع الشرايين أو مواضع الشرايين أو رباعي فالو تعتبر مجموعة عالية الخطورة، لابد من استشارة اختصاص القلب والتنسيق معه، سواء فيما يخص الأنتيبيوتيك بروفلاكتيك، وأيضا فيما يخص المخدر، وأيضا ما يخص حاجة المريض لأنه المعالجة تكون في المشفى أو أنه بالإمكان أنه نجريها في العيادة. الأمر الثاني أيضا لازم نحن ننتبه له هو وجود خطر لحصول نزيف، بسبب أنه بيكون عند هؤلاء المرضى نقص في الصفيحات، بيكون في عندهم اضطرابات على مستوى التخثر، خصوصا مع الأمراض القلبية المزرقة. فهون نحن لازم أيضا ننسق مع أخصائي القلبية، خصوصا في حال الحاجة لعمل جراحة، فممكن في بعض الأحيان نلغي عمل جراحة، أو ببعض الأحيان ممكن نحن نضطر لإيقاف مميع الدم. فكيفية الإيقاف وبروتوكول الإيقاف والعودة للمميع ومن أجل إجراء الجراحة لابد فيه من التنسيق مع الطبيب المختص. يعني هون ما بينفع أنه نحن ناخذ بروتوكولات محددة مثل ما عملنا مع مجموعة من الأمراض القلبية الأخرى وكنت ذكرتها عبر السلسلة. لا، هون لابد من التنسيق مع الأخصائي، لأن كل حالة إلى خصوصيتها، إلى خطورتها، مدى المضاعفات اللي ممكن نحن نسيطر عليها أو أنه تكون غير قابلة للسيطرة. أيضا بدنا ننتبه أن هؤلاء المرضى قد يكون لديهم اضطراب قلبي آخر. نحاول دائما مع هؤلاء المرضى بسبب الظرفية اللي تتعلق إما بإيقاف مميع أو بأنتيبيوتيك بروفيلاكتيك أنه دائما نضطر أو نحاول ننهي المعالجة بجلسة واحدة، ما نحتاج يعني نحاول ما نعمل جلسات ونعرض المريض لمخاطر واختلاطات وغيرها من حتى الإجراءات اللي بيتطلبها مثل ما قلنا، سواء الانتيبيوتيك بروفيلاكتيك أو الستوب أوف ذا وارفرين. الأمر الآخر الخامس اللي ممكن نحن نحكي عنه أنه بالنسبة للأمراض غير المزرقة ممكن نحن نعمل انتيبيوتيك بروفيلاكتيك في العيادات. بشكل عام هي أمراض أقل خطورة، فنحن الآن من خلال ما ذكرنا من المحاضرة صرنا قادرين نعرف الأمراض يلي تعتبر لا مزرقة، فممكن نتعامل معها من خلال أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك. في حال هؤلاء المرضى أجروا تصحيح جراحي، لا مثل لو كان ثقب بين الأذينين أو بين الوطين، صار في تصحيح جراحي من دون ما يحصل أي سوء وظيفة فيما بعده، فنحن ممكن حتى نستغني عن الأنتيبيوتيك بروفيلاكتيك. ممكن بهذه الحالة كمان نتواصل مع الطبيب لنعرف مدى الإصلاح الجراحي اللي تم للمريض. بالنسبة للمخدر الحاوي على الأدرينالين ممكن نستعمله مع هؤلاء المرضى، بس بدنا ننتبه إنه ما نحقن داخل وعاء دموي. ممكن لهؤلاء المرضى لتقليل إمكانية حدوث التهاب شغاف إنه نستخدم دائما الكلورهكسيدين كمضمضة قبل ما نبدأ بالإجراءات العلاجية. بدنا ننتبه أيضا للتنسيق مع الأهل لحتى يكون في دائما بروتوكولات لعمل وقاية على أعلى مستوى لهؤلاء المرضى، لأنه دائما مفضل عند هؤلاء المرضى أنه ما نتدخل بالعلاج، فأفضل الحقيقة علاج هو الوقاية. بالتالي خصوصا أن هؤلاء المرضى قد يترافق اضطرابهم الخلقي القلبي مع حدوث نقص مينائي في بعض الأسنان، فبالتالي هي بتكون أكثر عرضة للتسوس. وبدنا ننتبه أنه هؤلاء المرضى قد يكون لديهم أصلا عدم اهتمام بالصحة الفموية بسبب الصحة العامة اللي ممكن تكون متراجعة. فلابد من الحقيقة المتابعة مع هؤلاء المرضى لتطبيق برامج الصحة الفموية، التفريش اليومي مرتين، المضمضة بالمضامض الحوي على الكلورهكسيدين، تقليل السكريات، تطبيق الفلورايد، تطبيق السيلانت، كل هذه الإجراءات اللي ممكن الحقيقة نحن من خلال السيطرة على التسوس. أخيرا مع هؤلاء المرضى قد تحدث بعض التشوهات على مستوى العظم الفكين، ممكن أيضا على مستوى الأسنان. فمن الشائع لدى هؤلاء المرضى أنه نشوف أحيانا البيجليترالز، الرباعيات الوتادية، ممكن نشوف عضة معكوسة. فكل هذه التفاصيل ممكن أيضا الحقيقة نحن نشوفها مع هؤلاء المرضى، يعني نتعامل معها بشكل
كاختلاطات طبيعية للمرض. هيك بتكون انتهت محاضرة اليوم، محاضرة إن شاء الله أنه يكون لها الفائدة للأطباء، خصوصا أطباء أسنان الأطفال، للتعامل مع هاي الفئة من المرضى اللي بنشوفها جميعنا في العيادة. بدي أكد على حاجة لدعمكم من خلال اللايك، من خلال الشير والسبسكرايب، تفعيل زر الجرس، أيضا نشر المحاضرة لأكبر قدر من الزملاء لتعمل فائدة. إن شاء الله مستمرين في سلسلاتنا. أيضا راح يكون لنا إن شاء الله، هنحاول أيضا إن شاء الله مع التنقل بين السلسلة الثلاثة اللي أنا ماشي عليها، سلسلة الكومبليت دينشر، سلسلة الفينير، وسلسلة الأمراض العامة، نحاول إن شاء الله ناخذ موضوع بين المحاضرات هي، مع كل نهاية ل3 محاضرات ناخذ محاضرة لموضوع خارجي، لحتى يكون في أيضا تسليط ضوء على بعض التريكس اللي بنحتاجها في العيادة، خصوصا الممارسات السريرية الأساسية. فإن شاء الله مستمرين في هذا الأمر. أيضا لا أستغني عن تعليقاتكم، عن اقتراحاتكم وتوصياتكم. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.